عدا التسوق. سمي أشياء نفعلها في المول. المول. الشراء، شراء الأغراض، الملابس. الشراء، شراء المنازل، ملابس، شراء الملابس. تعرفين ليش أنا قلت شراء المنازل؟ لأن دوختيني. مو أنا أقول أول ما أبدي عدا كذا عدا كذا، عدا التسوق. شراء الملابس مو تسوق؟ إذن رويدة انتبهي، عدا التسوق. سمي أشياء نفعلها في المول. الأكل بالمطاعم مال المول. نأكل في المطاعم، في موجود مطاعم بالمول. الأكل نعم، مو تسوق. من حقك تقررين مع من نذهب، معكم أم معهم؟ معنا. تفضلي أخت رويدة وتفضلي أخت براء. عدا التسوق. دنيا خطأت، قالت نشتري ملابس. أيه. لا، عدا التسوق. ألي أطب للمول أكو أشياء أسويها، سمي لي شيء من هذه الأشياء التي نفعلها في المول. قالت الأكل. أروح أفرفر، أغير جو، يعني نزهة هيجي. نزهة، ما عندي شيء.